السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في stand Profex ici في Batimatec 2022. واليوم رانا مع نشاط Espace Plombier. اليوم عندنا show تاع compétition entre رستم عيسى dans quel produit هي une installation تاع le coffret collecteur plus distributeur et multicouche. Donc تبعوا معنا اليوم، مرحبا بكم. Donc مرحبا بك عيسى، مرحبا بك رسول، مرحبا بكم اليوم معنا. ان شاء الله نديروا une compétition pleine d'ambiance، pleine de bruit ان شاء الله. Donc les conditions، عندنا الوقت، عندنا معايير تقييم على ثلاثه، على 3 points. عندنا الوقت و la finition ونظافه المحيط. عندنا معك. 3 2 1 go. دوكا راك بلا كيفاه؟ والله راني سمتي يا حبيبي. هيا ما بقاش بزاف وقت، ما بقاش بزاف وقت. هيا l'équipe، هيا هيا، ما بقاش بزاف، هيا هيا هيا. C'est bon، c'est bon، كملت صح. يعطيك الصحة عيسى. قلنا عيسى، قلنا واش كان شعارك durant la compétition؟ Bon، خويا رستم ربي يعاونو و لا تسرع عائلتك. Voilà، هي en principe خدمة rapide، انا ما نسبورتيهاش، ولا صحابي اللي راهم يخدموا معايا نقول لهم خدم لي خدمة تاع نهار، خدمة fini شابه تطول فيها خير من حاجة rapide. Mais quand جات compétition حاجة تاع rapide وحاجه finie، ان شاء الله هذا واش قدرنا. يعطيك الصحة، بارك الله. مع رستم كان شوية stress، هي ambiance، هي واش؟ Ambiance فيها stress، ما كاش ورا stress مع رستم وامين. ها هو لاباس. C'est bon؟ C'est bon. Donc رانا مع تقييم المسابقة بين رستم وعيسى. Donc الحمد لله رانا شفنا les résultats، شفتوا les résultats في زوج خدموا خدمة مشابهة. دوكا نروحوا les évaluateurs يعطونا النقاط تاعهم en général. Bon، السلام عليكم، يعطيهم الصحة خاوتنا عيسى ورستم، حضروا معنا اليوم compétition installation les coffrets. يعطيهم الصحة، يعني خدموا في زوج خدمة شابه كما قلنا. Bon، التقييم كان على الوقت، كان على la finition، والحاجة الاخرى اللي هي النظافة كما نقولوا le lieu de travail. Bon، خونا عيسى الله يبارك، كما قلنا في زوج الله يبارك خدمة شابه، كمل الوقت شوية بكري، mais côté finition خونا رستم تسمى la finition هي شغل الخدمة شغل plus finie، malgré كمل شوية retard، mais الخدمة plus finie que عيسى. Les remarques en général تسمى كي نجيو في. تسمى l'installation elle est complète، تسمى كلشي complet، كلشي bien. تبقى quelques détails في la finition كما قلنا وشوية flou، هذا ما كان. Donc بارك الله فيكم، يعطيكم الصحه. Bon، عندنا deux cadeaux. نبداو بالاول، deuxième، نبداو بالاول. رستم، البركه، بارك الله فيك. وال deuxième c'est pour عيسى، بارك الله فيك، يعطيك الصحه. Donc بارك الله فيكم. وفي الاخير ما كاينش رابح وخاسر، كاع رانا رابحين، كاع رانا رابحين. ربحنا une ambiance، c'est juste un plaisir، c'est juste pour partager، هذا ما كان، un peu d'humour، un peu d'expérience. بارك الله فيكم، وان شاء الله في حلقة واحدة اخرى. Safex, Foire d'Alger. Profex.